أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. فيا إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى يقول أنه أسرى بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرى بروحه وجسده وفي اليقظة إلى الدرجات العالية والمراتب الرفيعة. أن لا يجحد أحد قصة المعراج. قال بعبده ولم يقل بالنبيه أو برسوله. لما؟ قال غواص القرآن الكريم لكي لا يضل أحد من أمته كما ضل النصارى حين رأوا كرامات عيسى ومعجزاته فأهانوا في عزه إذ قالوا هو ابن الله. ها هو محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله مع أنه انطلق من اللوح والقلم والعرش المجيد. قال ليلا أي أسرى الله بمحمد خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم في بعض الليل بينما خلق الله تعالى في الأرض في سبات عميق. قيل أن جبرائيل عليه الصلاة والسلام خلا عليه الخلة النورانية بأمر الله تعالى قبل أن يركب البراق. لا تتحمل عين أي فلا تقدر عين أن تلتفت إليه، ولذا وقع المعراج في بعض الليل. قال من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. المشء من مكة المكرمة إلى البيت المقدس يقال الإسراء. الارتفاع إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى يقال المعراج. لا جرم أوصل الله تعالى حبيبه صلى الله عليه وسلم إلى المنازل العالية حيث لم يوصل إليها أحد من الأنبياء والمرسلين. واعلموا حكم المعراج جمة قيل أكثر من 100,000 منها الرئيسية والعالى ذاك الرؤية الإلهية. قال صاحب الرسول صلى الله عليه وسلم أبو ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه سألت سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت الله في المعراج؟ قال نور إني أراه. وكذلك قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما بسند صحيح يقول أتعجبون أن تكون الخلة لإبراهيم عليه السلام والكلام لموسى والرؤية لمحمد صلى الله عليه وسلم. نعم، أن البشر لا يستطيع أن يرى ربه، أي رؤية رب العالمين مستحيل في هذا الكون، كما قالت أم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها. المؤكد أيضا أن سيدي محمد صلى الله عليه وسلم دخل في عالم النور حيث رفض جبرائيل عليه الصلاة والسلام أن ينطلق إليه إذ قال لو دنوت عن ملة لا احترقت. ولذا يقول الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة حقا انطلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى الكون الآخر حيث رأى ربه. أهل الإيمان ولا سيما في ولاية كشمير الهند يحتفلون بمجالس والاجتماعات في أماكن شتى يقرؤون فيها قصائص المعراج ويظهرون السرور ويسلمون ويصلون على صاحب المعراج صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.